السلام عليكم بنات. شوفوا سير نهضر. صباح الخير البنات، كي دايرين؟ صباح النور الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ فيديو جديد ونهار جديد على القناة ديالي. اليوم بغيت نشر الحوايج، وهنايا غنشارك معكم الحباب ديالي، غنشر الحوايجات. المهم خليكم مع الفيديو ما تصبروش تشوفوا. خلوني نشر هنايا، نشر بعدا مسحه السرجم. شتي وريضاتي، اختي وريضاتي كبروا. شوفوا وريضاتي سقيتهم الصباح بكري، سقيتهم. شتيو مسحه السرجم هذا بعدا باش نبدا نشر الحوايج. صافي دابا انا هازه شوية هنا، المهم هازه دابا هنا شوية، غنشر هنا التصبين. وخليكم مع الفيديو ما تصبيوش ما تمشيو فين الغزالات. المهم الفيديو غيعجبكم، اللي غيكون زوين وغيكون اختي فيه كله الشقة والحداقه، في كلشي. طاح لي التليفون، صحي لي تهرس ليا قسما بالله العظيم. صافي دابا غادي نشر معاكم هكا حتى عرفتوا شنو، حيت دابايا ما عنديش فين نحط التليفون، ما عنديش فين نحط التليفون. نحطو لكم هنا هكا، نوريكم بيضاتي، نوريكم بيضاتي اختي. يلا كاينه البناية، كاينه الغبرة هنايا، شوفوا الغبرة ديال بصح، ديال بصح. هكايا الصباح نحيدو عليا حيت الشميشه شاطو بحال نشفو، نشفو مزيان، نشفو احسن. صافي هكا مزيان، غنشرح عليه دابا الزيت. صافي غادي ندير الزبون وغادي نمشي ندخل الكوزينة نشوف الفطور ان شاء الله. الصراحة كنت واحد الشميشه ما حتىش نمشي للسطح، والله ما حتىش نمشي للسطح، نفعوني السراجم، نمشي للسراجم يعني نفعوني، ما خصنيش نمشي نطلع كاع السطح. ما نديرش عليا راسي مريض شوية، مع البارح كنت مسافرة وداكشي، ما عنديش شي شغل. الله ييسر لي اموري ويسر كل واحد طريقه، ويجعل كل واحد غادي طريق في الطريق. ايوا هذا ما كان الخوت. المهم ان شاء الله هذا يكون فيديو زوين ان شاء الله. هذا الفيديو صافي بقى اقبلي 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 اقبلي. صافي من بعد نشرت الحويجات هنايا. كما قلت لكم هنا راه كاينه البنايه، فهمتوا؟ كاينه البناية حدانا هنا. صافي انا ما قدنيش هذا، ما قدنيش هنا. غادي نمشي نكمل التصبين، نمشي نكمل الهيه. شتي صباح الشميشه، شوفوا الحبيق ديالي والوريدات ديال الاخرين ها هما. شتيو الوريدات، المهم وريداتي مساكن ما عرفتش كنسقيهم كل نهار. المهم كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، نتمنى يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و partage مع الحباب والاصدقاء. شكرا لكم بزاف، والله يفرجها عليا وعليكم وعلى الجميع يا ربي. اي واحد عنده شي كربه يا ربي يزولو عليه، واي واحد عنده شي محنة يا ربي يزولها ليه. صبنت هاد ال cartable ديال ادريس حتى هو صبنتولو صغيور، شي مرة كيديه هكا la salle. شتيو هكا كتكون صافي، هكا كنكونوا صافي حيدنا التصبين علينا، حيدتو نمشي ندير التصبين الاخر يتصبن. صافي مع الشميشه كاينه هنا تبارك الله، الشميشه ضايا تبارك الله شوية غينشفوا، اصلا خرجتهم الماكينة ناشفين. نوريكم هنا aloe vera، aloe vera قداش ولات عندي هنا، عاد نقلها. شوفوا aloe vera قداش ولات، كنت جيت عند خالتي شو قداش ولات. المهم شوفوا هنا الربيع مات هنايا، شوفوا وردي وردي يا اختي، وردي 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 وردي، كنموت على الورد. صافي غنمشي نكمل هيف، نمشي نكمل التصبين في الشرجم الاخر حيت ما قدنيش هنا السرجم، ما قدتش ليا يعني ما قدنيش التصبين هنا، غنمشي للسرجم الاخر. هذا مكان، يلا خليكم مع الفيديو ما تطبيوش الحباب ديالي. وكما قلت لكم اللي عجبكم طبعا la vidéo ما تنساوش ديروا like partage مع الحباب والاصدقاء. هنا غادي نقول لكم السلام عليكم، والى فيديو جاي ان شاء الله غيكون زوين بزاف. وشكرا لكم بزاف. المهم ما ديوش على الصوت، راه صوتي مبحبح شوية عيان، والله كما كيقول كل واحد ملقاها كما بغى، والحياة كتستمر وان شاء الله. كونوا شجاعين، كونوا قويين، ما تستسلموش. الانسان دائما يحاول ما يستسلمش، وربي كبير وربي كيعاون كل واحد، والله يدير شي دق في الطريق. وواحد المقولة تيقول لك الانسان مهما عايش في الدنيا، مهما غيشوف الحاجة الخايبة وغيشوف الحاجة الزوينة اكيد. وهذه الدنيا وهذه حالها. وغادي نقول لكم السلام عليكم والى فيديو جاي ان شاء الله. قول لي مبروك، راه شريت التليفون دابا نبارطاجيه معكم ان شاء الله. شريت تليفون جديد وهذا مكان. شكرا لفاطمة الزهراء شرات لي مسكينه تليفون، الله يعطيها الخير، شكرا ليها بزاف، والله يخلي لكم وليداتكم، والله يخلي لي وليداتي يا ربي، والله يحفظهم ويحفظهم من اية الرحمن، يحفظكم وليداتكم، والله ينجح ولاد الباك مساكن ان شاء الله، ولاد ال quatrième الله ينجحهم كاملين، الوليدات وليداتي وليدات الجميع يا ربي. انا دائما كنبغي الخير ليا واللي لي. ودابا يلاه معايا نمشيو نشوفوا المشيشه ديالنا كي صبحات، وباش نمشي نعطيها تاكل. وهذا ما كان احبابي. صافي دابا راني هزيت شوية هنا باش نشوفوا المشيشه. دابا راني هازه انا ها دابا هازه هنا شوية يرتاحوا هادو. شفتيو نشوفوا مشيشتنا يا اختي. باش نحلوا الباب، بسم الله. بس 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 بس. مشيشه صباح الخير صباح النور. مشيشه وليدات تاكلوا وليداتها يا اختي. شوفوا وليداتها، شفتي وليداتها عندها شحال؟ 1 2 3 4، عندها 4، صافي لينا عندها 3. صافي انا نعطيك تاكلي، انا نجيب لك دابا غنمشي نعطيها تاكل. وهذا ما كان الحباب. يلا نقول لكم السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم، والى فيديو الجاي. bye bye اختي، bye bye عليكم.